السلام عليكم احبتي ورحمة الله وبركاته. اليوم مثل ما تشوفون عندنا هاي الشمعة عاطلة، فراح نحاول نستفاد من غراضها ونسوي فد فكرة حلوة مرتبة بسيطة الكل تقدر تسويها. نحن ناخذ هذا الغلاف مالته واجيب الفيتة واخذ من عندها فد قصتين. القصة اللي راح اقص لها يعني 22 سنتيم، فد قطعتين. هذا القطعة الأولى تأشيرة، وهاي 22 الثانية مالت نأشرها، وراح نقصها بالمنشار. عندي هاي تيغة مال المنشار، خذها واقص بيها. هنا بعد ما قصيتها بهالشكل هذا صارت عندي قطعتين، راح اطبق وحدة بالثانية هالصورة هاي وابدي الحمها. اني اقدر اسويها وحدة لابسة بالثانية، يعني شلون هسه قعدت هسه عندي، بس اني شنو راح اكبر الفتحة على مود تصير شوية الفتحة هاي الداخلية اللي راح تصير بيناتهم. انا اقدر ادخل شفة في شفة، بس ما راح اسوي هيك، راح الحمها بهالطريقة هاي على مود الشغلة تصير مبينة. بعد انت تقدر تتفنن بيها براحتك. بهالصورة هاي راح الحمها من الجهتين. تلاحظوا بهالصورة هاي صارت واسعة من جوا. هذا عندي لاصق بهالصورة هاي، فراح اقص القياس مالته بحيث احزمها من المنتصف بهالصورة هاي. هنا بعد ما حزمتها بهالصورة هاي راح اجيب الكاوية واسوي ثقب بالمنتصف. هذا قلم اشرتها. معدن خفيف بالكاوية رأسا يثقبها عادي. هذا حجم الثقب اللي سويته. هذا عندي سنجروزة ورد السقف، هم راح ابدي اشكلها بهذا الثقب. هذا راح افتح القبق وعلى هذا الثقب راح ابدي الحمل هنا واستعمل سوبر جلو اللي هو الاميري البخاخ. هذا هنا لا استعمل اني، هذا لاصق قوي شوي رأسا يلصقها. هاي هنا بخيت عليه رأسا يثبته وما عليه شي، وهي مو فد ثقل، وهذا ما رأسا راح تصير ثابتة بعد ما عليها شي. هنا جبت شريط الليد مال الشمعة أو أي شريط، أني هذا أخذته شريط مال سبوت لايت. وراح اقص من عنده مقدار بحيث اشغله على شاحن مال موبايل، اي شاحن مال موبايل. يعني هذا مجموعة هذني الليدات راح تشتغل عندي على 5 فولت. راح نحملها وايرين اللي هو الحار والبارد بالصورة هاي. هاي راح يجي عندي بهالطريقة هاي، بس مجرد راح ادخله بهالصورة هاي. أنا بعد ما دخلته صار عندي بهالصورة هاي، وصار عندي هسه أحلى براكيت. هذا هسه ممكن أن تعلقه بالحايط بهالصورة هاي. شوف الإضاءة مالته خفيفة وحلوة، يعني الواحد يقدر مثلا يستعمله للنوم بالغرفة، براكيت بالحايط كديكور. يعني ما شاء الله الإنارة مالته حلوة ومرتبة، إضاءة خفيفة. أنا استعملت قصة ثالثة وسويتها أصغر بهالشكل هذا، وهم طلعت حلوة. أنت بعد تقدر تتفنن براحتك. أنا سويتها هنا كمستعجل، وطبعا أقدر أسويها بشكل نظامي كلش وبتصميم أجود من هذا، بس أنا كخطوة سريعة لا أعلمكم عليها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.